السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير ان شاء الله. اول حاجة مرحبا بكم في القناة ديالي شهيوات غزلان. اليوم كيف ما كتشوفوا جيت نوجد معكم واحد الطاكوس كيجي لذيذ بطريقة سهلة، ونخليكم معايا. ولكن قبل ما نبدا la vidéo ديالنا ما نساوش الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. وهنا خديت مقيله ديالي، درت فيها الدجاج مقطع طريفات كيف ما كتشوفوا، بصيله خديت تقريبا واحد البصيله هكذا كبيرة قطعتها طريفات صغار، وزدت على التوابل. بالنسبة للتوابل كنحتاج نص معلقه صغيرة ديال الخرقوم، سكينجبير وبزار، مليحة، وزدت عليها واحد جوج معلقات كبار ديال الزيت. قصت على البوطه وخليتها كتشحر على خطرها. هنا كيف ما كتشوفوا راه ما كياخذش معايا الوقت بزاف، دغيا كيوجد الدجاج ديالنا. هنا كان طاب ليا وغادي ندوز نوجد الفريت ديالي. وهنا بعد ما وجدت لي الفريت ديالي والدجاج ديالي، خديت هنايا طاكوس بحجم كبير. انا اول حاجة كنحط الدجاج ديالي كيف ما كتشوفوا، وكنضيف عليه الفريت. وهنا زدت عليه sauce algérienne اللي حارة، المهم كيبقى على حسب le choix ديالكم، سواء تاخذوها الحارة ولا تاخذوها العادية. المهم انا كنفضل الحارة. زدت عليه هنايا فرماج مربع. وهنا كنحاول انني نجمع الطاكوس ديالي بشي طريقه اللي تكون سهلة ويتجمع ليه. المهم اسهل طريقه ديال الطاكوس اللي تجمعوا بها هي هذه، انكم كتنيو على جوج ومن بعد كتطويو الراس ديالو كيف ما كتشوفوا. هنايا غادي نديروهم في البريسه ديالي يتبريساو، وانتم معايا. هنا الطاكوس ديالي كيكون وجد، كنشدو كنقسمو على جوج كيف ما كتشوفوا، كنزيد عليه شوية ديال الفريت وشوية ديال la sauce. وهنا كنقدموه مع عصير ديال باربي. المهم هذه الغديوه ديالي تقاسمتها معكم. كنتمنى الفيديو ديالي يكون خفيف ظريف على قلوبكم. ما تنسونيش بالاشتراك ب j'aime ب les commentaires. كنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.